جوزي كونه بده يشوفك. شو؟ بيبي إدريس؟ نجلة؟ ايه نجلة، تفرجتوا علي منيح؟ نجلة ناقصك شيء؟ العريس. خالتي دخيلك ساعديني، هلا على الطريق بخبرك كل شيء. هلا امك رح تجي وتسألك سؤالات، بتعرفي جوابك شو لازم يكون؟ بعرف كثير منيح جوابي شو لازم يكون زكريا. كل يوم 6:30 المساء على LBC اي دراما.